السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي عاملين ايه يا احلى اخوات يا احلى فانز في الدنيا كلها؟ حبايبنا عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ربنا يخليكم ليا يا حبايبي وما تحرمش منكم ابدا ولا من دعواتكم. ما شاء الله تبارك الله. العلاج اللي كتبه لي الدكتور جورج الاخراني ده مخليني بصوا ايوه يا بنت. ايه رايكم يا حبايبي؟ حاجه كده على موسم. ربنا يخليكم يا حبايبي. النهارده تونا عامله لنا بقى ايه؟ قالت لي ايه رايك انا هعمل لك بانيه. عملت بانيه بقالي كتير ما عملتوش، بقالنا كتير صح ما كناش بانيه، فعملت شويه مكرونه كده يا حبايبي، حاجات كده على الايه، على موسم، على بول ايه يعني. انا على طول شوربه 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 شوربه. لما بصوا اتشربت يا حبايبي الحمد لله. بس العلاج جاب نتيجه الحمد لله. والله انا باكل ربنا يشفي كل مريض الحمد لله يا حبايبي. وصراحه اخر 4 ادويه كتبهم لي الدكتور جورج ما شاء الله، في على الريق وفي على الفطار وفي على الغداء وفي قبل النوم ب4 ساعات. انا حتى لما كنت عنده اخر مره شكرته، قال لي خلاص امشي عليهم اسبوعين، والاسبوع اللي بعديه دون اللي هو تيجي لي يوم 4 نشوف بقى هنعمل ايه مع بعض. في ناس طالبه العنوان بتاع دكتور جورج. في ناس طالبه العنوان بتاع الدكتور جورج. عنوان الدكتور جورج دون اللي هو بتاع القلب ده في دار الشفاء اللي فيها ران ضغطي ذكيه، تمام. الدكتور نبيل محمد نبيل اللي هو بتاع القلب المفتوح، اللي هو قال لي خلاص مش هنعمل قلب مفتوح الحمد لله عشان العمليه عندك انت فوق الخطره، فبلاش ايه اسمه دكتور ايه؟ دكتور محمد نبيل. ده في معهد القلب اللي قدام دار الشفاء في العباسيه. مش دار الشفاء كده يا حبايبي، وهو قصادها كده اسمه مركز القلب. مركز القلب مش معهد قلب، مركز القلب ده جديد قدام دار الشفاء بالظبط. اسمه الدكتور محمد نبيل، ده بتاع القلب المفتوح. ده ممتاز جدا ده برضه صراحه دكتور فوق الممتاز. ده مواعيده بيجي امتى؟ صارحني قال لي بص انت يوم الاحد يا جماعه عشان فاهم. ميعاده يوم الاحد. أيوة. بيبقى في العياده من الساعه 9 ل 11 او 12 كده يا حبايبي، ماشي. صريح جدا. واول ما قلت له يا دكتور صارحني، قال لي بص او عامه مبدئيا في عمليه، بس لما هو لقى خطره بتاع لي بلاش خطره. انا عامل للناس اللي قاعده بره عندك دي كلها عامل لها عمليه قلب مفتوح، بس انت عندك خطر فوق الخطره شويه، حتى تونا وضحت لكم، تمام. احنا هنكلم الدكتور جورج يخليه يعمل لك اسمهم ايه؟ اللي هم الدعامات، ماشي. ونكثف لك العلاج بتاع ايه؟ بتاع الشريان اللي هو العمومي اللي جنب عضله القلب. هو ده قلنا كده. الدكتور جورج في دار الشفاء، دار الشفاء اللي في العباسيه، ومركز القلب اللي قدامه على طول ده برضو يعتبر ايه اللي قدام دار الشفاء على طول، برضو في العباسيه، تمام يا حبايبي. ده عنوانه دار الشفاء وده عنوانه مركز القلب اللي قدام دار الشفاء. دكتور جورج، دكتور محمد نبيل. دكتور جورج بيبقى موجود 4 وخميس والسبت في العياده. 4 يوم الخميس 4 بيبقى في الايكو كده يعني. في ايام تاني في وسط الاسبوع بيبقى في القسطره، فاهمني يا حبايبي؟ هو 3 ايام بس موجود يعني في المستشفى. انما الدكتور محمد نبيل ده انا لما رحت له هو موجود يوم الاحد في المستشفى اللي هو مركز القلب دوت من 9 ل 11 من 9 ل 11 في العياده، تمام. وربنا يشفي كل مريض يا حبايب قلبي وما تحرمش منكم ابدا ولا من دعواتكم. واتفضلوا معانا. اتفضلوا يا حبايبي. بسم الله. معلش يا حبايبي بقى، انا يعني باكل على ايه يعني، على قد يعني. انما والله اسالوا تونا كده انا بقضيها يعني مقضيها ايه، هي تنزل يعني تجيب الحاجات، عارفه ان انا ممكن ما اكلش، احط لك طب شويه مش عارف ايه او لا طب احط لك مش عارف ايه، حاطه لي جوفتين استفنديايه، طب كل فاكهه احسن من او لا ماشي. هو الفاكهه كويسه، بقول له كل فاكهه الحمد لله. بلح الزغلول طلع يعني، واحنا بنحب الزغلول بصراحه. هي بتحب الزغلول يا حبايبي. هات لي بلح زغلول اجيب لها بلح زغلول. ده هو ساعات بيبقى مختفي. وهات لي استفندي من الصغير ده والعرايش ده هو مسكر قوي. بتحبيه ده؟ بتحب الزغلول؟ بحب الزغلول والجوافه. الفاكهه ليها هي يا حبايبي، هي اللي عيانه مش انا. هو يعني العيانين بس اللي بياكلوا جوافه؟ لا والعيانين والحلوين. ربنا يدي كل الناس الصحه يا رب. يا رب. وربنا يشفي كل مريض وما تحرمش منكم يا حبايب قلبي ولا من دعواتكم. والله يعني مش عارف اشكركم ازاي. كل الفانز بتاعي حبيبي اللي بيدعي لي والواحد والله يعني الواحد الحمد لله ماشي بدعواتكم. وبشكركم مش عارف اقعد اشكركم يجي طول الفيديو يا حبايبي. والحمد لله انا طلع لكم، بس هو يعني الواحد ايه
مؤثر في ايه؟ اليوم اللي انا ما بصورلكوش يا حبايبي ما تزعلوش مني، ببقى انا وتونه في المستشفى، عندي استشاره، عندي الدكتور محمد نبيل اللي انا لسه قايل لكم عليه، عندي دكتور جورج، فبتاسف لكم يا حبايب قلبي. ان شاء الله كده ربنا يسهل باذن الله. عمليه تروق كده وبتاع، والواحد يشوف الدنيا فيها ايه ان شاء الله. هنفتح لكم بسات انا وتونه، انا واسلام، هترجع الدنيا كلها زي الاول يا حبايبي، وربنا ما واحسن من الاول، واحسن من الاول ان شاء الله. اتفضلوا معانا يا حبايبي. الصابرين بخير. كلمي حبايبي. زيتونه جعانه ولا ايه يا حبايبي؟ انا مش عارف. جعانه؟ انا لما تكون جعانه انا مستنياك لما تخلص خالص عشان انا ساكت. هو الحق يا حبايبي بتقول لي لما تسكت خالص، ده انا ساكت بقالي شويه وقلت لها كلمي حبايبي. عامله زيتون يا حبايب قلبي، بس طبعا انا بسمع كلامكم بتقولوا لي ايه؟ خف الحوادق يا زعيم، ما تاكلش الحوادق يا زعيم. خف مش اعملوا له الاكل اللي هو الصحي يا تونه. صراحه هي مش مقصره، هي مش مقصره. شوربه خضار بتعمل لي حته فرخه. احنا كمان بناكل والله معاه شوربه خضار عشان ما يحسش ان هو تعبان، بنشرب معاه شوربه الخضار والله. حته فرخه مسلوقه بتعمل لي، شوربه لسان العصفور بتعمل لي. برضه صيغه الفراخ برضه عشان مش كل حاجه مسلوق برضه. من قيمه امبارح يا حبايبي قالت لي بقول لك ايه، انا مش هعمل لك بقى مسلوق بتاع، عملت فرخه في صينيه كده بتعملوها انتوا ببصلايه ايوه دي، وفي الفرن وبتاع، وكان صراحه كانت جميله، بس هي طلعت برضه من غير دسم. لا من غير اي حاجه صراحه. قالت لي اعملها لك برضه بزيت الزيتون ومخليها لك ايه. قعدت كلت لقمه كده، هي حاطه فيها بصل، انا قالت لي لا خد انت بس كل حته الصدر دي. قعدت كلتها صراحه 100 100. وحتى لو كلت البصل برضه يعني برضه مش دسم. اهم حاجه انا بسمع كلامكم اهو، ببعد عن الدسم انا كده كده اصلا اسالوها كده. لو حته الفرخه الجلد بشيله، حته اللحمه السمين بشيله، ما باكلش، ماليش في السمين من زمان، من قبل ما اتعب كمان، بس هو النصيب بقى. هو المفروض ما يتعصبش، ما يزعلش، يعني كل الحاجات ديت ممنوعه. يهدي نفسه، يعني هو عصب عمال اقول له اهدى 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 اهدى، فهو بيتعصب من اقل شيء، فغلط العصبيه عليه. والله هو ده يا حبايبي، هو ده عيب فيا ان انا عصبي، ده من زمان مش دلوقتي. يعني الواحد بيشوف حاجات بتخليه تعصبه، فهي دي يعني ايه اللي مخليه الواحد ايه. ايوه انا عصبي مش هقول لكم لا. حتى في ناس سالتني، يعني حتى الدكتور يقول له اهدى، ما تتعصبش، ما تطلعش ادوار عليا، ما تمشيش، يعني ما تمشي تلاقي نفسك تعبان، اقف خد البرشام اللي تحت اللسان. بعمل كده والله. زيتونه حاطه انا حاطط في جيبي ساعات شريط اللي هو بتاع تحت اللسان ده، حاطه في العربيه يا ربي. هي حاطه واحد بتاع تحت اللسان واسبرين بتاع الاطفال ده، حطاه برده في في الشنطه. حطاه في شنطتي. من لما اكون مثلا رايح انا وهي مشوار مثلا، يعني انا بطلع الحته من عند البيت عندنا لحد الشارع العمومي بره عشان ناخد العربيه ونمشي. ساعات بتعب منها والله، بتلاقيني كده وقفت على جنب، بس الحمد لله صراحه يعني ربنا يبارك له الدكتور جورج. الاخر علاج كتبوا لي ده، انا حاسس ان انا ما بتعبش زي الاول. انا كنت امشي والله يا حبايبي، هو كبير قوي 50 60 متر، ازيد من كده بص لا بقى الوجع ابتدى والالم. بس العلاج غالي. هو غالي، هعمل له ايه؟ يعني والله الشريط ب 142 جنيه. ايوه غالي قوي. اللي هو على الريق، شريط تاني مش عارفه، بس الحمد لله. الشريط على الريق، والشريط في نص الاكل، والشريط بعد الاكل، صح كده؟ الحمد لله. اللي هو بس الحمد لله يعني، بس غالي برضه. حبايب قلبي انا بوريكم برضه ان احنا مش طالعين والله عشان ناكل قدام منكم. انا قلت لها بقالنا يومين ولا ثلاثه ما نزلناش فيديو، تعالى ننزل فيديو لحبايبي وبتاع. قالت لي طب استنى انا عامله بانيه يلا ناكل. قلت لها تعالي بس ندردش مع حبايبنا شويه، ربنا يخليكم ليا وما حرمش منكم ابدا. مش عايز اطول عليكم يا حبايب قلبي، وما تنسوناش اللايك والشير والدعاء حبايب قلبي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. باي.